السلام عليكم شباب، اليوم جايب لكم bot اول ربح رصيد اسيا. اقسم بالله bot صادق. اول ما تجي تدخل تنطي منا تنطي رسالة البدء، راح يقول لك اشترك بذني القنوات، لازم تشترك بيهن. من تشترك بيهن تنطي start بدء. شوف هاي عندك تجمع نقاط، تقدر تجمع عن طريق دعوة الصديق وعن طريق شراء النقاط. عندك 25 1 آسيا، 125 5 آسيا، 25 1 أثير، 125 5 أثير. وما هاي زين كاش موجود، شدات بوب كل شي موجود مثل ما تشوفون. اثبات التسليم، يعني خاف تقولون تطبيق مو صادق. هاي وينها؟ شوف هاي كلهم اللي يشترون. شوف شوف تقدر تراسله وتتأكد من ذول الأشخاص. راح أخلي لكم رابط التطبيق أو بأول تعليق مثبت.